مصر وتركيا بيوقعوا اتفاق تعاون عسكري رسمي في نفس الوقت اللي المفاوضات الأخيرة بين أمريكا وإيران بتنهار وشبح الحرب بيقترب، وخلال ساعات معاهدة السلام النووي الأخيرة بين أمريكا وروسيا هتنتهي للأبد، وهندخل عمليا في نفق مظلم ممكن يبدأ معاه سباق تسلح نووي جديد ما حصلش من 50 سنة. العالم خلال ال 24 ساعة اللي فاتوا حصلت فيه أحداث كتير وتطورات سريعة ومتتابعة، لازم تبقى واخد بالك منها عشان تفهم اللي بيدور حواليك. فخلينا ناخدهم مع بعض واحدة واحدة كده ونربط الأحداث ببعض بطريقتنا المعتادة عشان نقدر نستوعب التفاصيل اللي ما بين السطور. كالعادة هقسم لك الأحداث على 4 محاور عشان نسهل استيعابهم والربط ما بينهم، وخلينا نبدأ من المحور الأول، انهيار محتمل للمفاوضات بين إيران وأمريكا من شوية. شوف يا سيدي، يوم الجمعة اللي جاي بعد بكرة ده كان المفروض يحصل فيه اجتماع ما بين المبعوث الأمريكي لشؤون الشرق الأوسط ستيف ويتكوف ووزير الخارجية الإيراني عباس عراقجي، وده بحضور وزراء خارجية الدول العربية والإسلامية كمراقبين عشان يخلصوا المفاوضات بشكل يرضي جميع الأطراف. والدول اللي المفروض كانت هتحضر الاجتماع ده هم مصر، السعودية، تركيا، قطر، الإمارات، عمان وباكستان. الفكرة من وراء حضور الدول دي كمراقبين هو انهم يضمنوا ان الاتفاق اللي هيتعمل بين امريكا وايران يضمن الامن القومي للمنطقة العربية، ويتفتح فيه ملفات حساسة بالنسبة لايران زي ملف الصواريخ البالستية والميليشيات والوكلاء الايرانيين من اول لبنان لحد اليمن. بس اللي حصل بقى كان عكس المتوقع، ايران فجأة وقبل 48 ساعة فقط من وقت الاجتماع قلبت الطاولة على الجميع وطلبت نقل المفاوضات لسلطنة عمان، وطلبت ان المفاوضات تكون عبارة عن قمة ثنائية مع امريكا فقط، يعني طلبت استبعاد كامل للدول العربية والاسلامية من المشهد، وده طبعا عشان تهرب من الضغط الجماعي وتعمل صفقة بقاء للنظام تركز على الملف النووي بس، وتسيب صواريخ الحرس الثوري ووكلائه في الخليج بره اللعبة خالص. طبعا زي ما انت متوقع الرد ده ما عجبش الامريكان ولا الاسرائيليين خالص، خصوصا ان اسرائيل اصلا بتضغط على امريكا انها تنفذ الضربة ضد ايران وما تتفاوضش معاها من الاساس، فالموضوع بالنسبة لهم جه على الجرح بقى. ومباشرة بعد التغيير اللي حصل في الموقف الايراني ده، الرد الامريكي جه بشكل مباشر، يا اما نكمل المفاوضات بالشكل اللي اتفقنا عليه، يا اما مفيش تفاوض ونرجع تاني ننظر في الخيارات الاخرى. قامت ايران تعمل ايه؟ قالت لهم انتوا هتهددونا يا اولاد طب مفيش تفاوض ومش هنقعد مع حد. وحسب تقرير لسه منشور على اكسيوس من شويه، واشنطن ابلغت طهران رسميا ان الاجتماع الجمعه اتلغى خلاص، وان الباب مش هيتفتح تاني الا لو رجعوا للاطار الاصلي. وبالفعل ستيف ويتكوف ومعاه جاريد كوشنر لغوا سفرهم لتركيا وطلعوا على امريكا مره تانيه، وبكده غالبا المفاوضات ماتت اكلينيكيا قبل ما تتولد. ظهر تقرير تاني في اكسيوس ان القاده العرب اتدخلوا وبيقولوا الاجتماع هيتعمل يوم الجمعه زي ما كان، فخلينا نشوف عشان كل شويه يحصل تغيير. طيب تعال نبص على اللي كان بيحصل في تل أبيب في نفس اللحظة يا صديقي. زي ما قلنا إسرائيل أساسا ما كانتش عايزة المفاوضات دي تتم، وعايزين ينفذوا ضربة شاملة تدمر النظام الإيراني بالكامل، وكان في غضب كبير جدا من الرئيس الأمريكي ترامب عشان هو مصر يتفاوض مع إيران ومش عايز يسمع كلام الصهاينة. طب هم الصهاينة عايزين إيه بالظبط؟ هتعرف الإجابة لما أقول لك إن من ساعات فاتت قادة المؤسسة الأمنية في إسرائيل من أول وزير الدفاع ورئيس الموساد وحتى قائد سلاح الجو قعدوا 3 ساعات مع المبعوث الأمريكي ستيف ويتكوف وطلبوا منه مطالب انتحارية زي ما وصفتها بعض التقارير. إسرائيل طلبت 3 حاجات مفيش فيهم فصال. أولا حرية عملياتية كاملة داخل إيران، يعني يضربوا الأهداف اللي هم عايزينها في أي وقت هم عايزينه. وثانيا وقف كامل لإنتاج الصواريخ البالستية إيرانية ونقل كل اليورانيوم المخصب بره إيران تماما، يعني عايزين يقلعوا الإيرانيين ملط حرفيا. وده كله ليه؟ عشان إسرائيل شايفة إن أي اتفاق مش بيفكك القدرات الإيرانية هو مجرد تضييع وقت وبيدي فرصة لإيران عشان تكسب وقت وتنتج سلاح ومسيرات وتخبي سلاحها في مخابئ محصنة. يعني من الآخر الصهاينة عايزين إما تجريد إيران من كامل قوتها أو الحرب. وفي أثناء ما الحوارات دي كلها بتحصل، امبارح حصلت مناوشات ما بين الجيش الأمريكي والإيراني لأول مرة منذ حرب ال 12 يوم بشكل مباشر. مقاتلة F-35 أمريكية أقلعت من حاملة الطائرات إبراهام لينكولن في بحر العرب وأسقطت مسيرة إيرانية من نوع شاهد 139 كانت بتقرب بعدوانية من الحاملة. وبعدها بمفيش كام ساعة بحسب تقارير عبرية حصلت حادثة تانية عبارة عن إطلاق نار تحذيري على زورق إيراني كان برضو بيقرب من الأسطول الأمريكي. والأطراف كلها متوترة دلوقتي ومستنيين بس اللحظة اللي يجي لهم فيها الأمر عشان يضغطوا على الزناد. طيب سؤال، في وسط الغليان ده كله مصر وتركيا بيعملوا إيه؟ هنا بقى نيجي للمفاجأة اللي ممكن فعليا تغير موازين القوة في الإقليم. في قلب العاصفة اللي انت شايفها بتحصل دي كلها، الرئيس السيسي والرئيس أردوغان وقعوا من شوية في القاهرة اتفاقية عسكرية إطارية هي الأولى من نوعها بين مصر وتركيا منذ عقود طويلة. تخيل انت أخيرا يا مؤمن، مصر وتركيا اللي هم القوتين العسكريتين الإسلاميتين الأكبر في المنطقة كلها قرروا يتجاوزوا خلافات السنين ويبنوا شراكة استراتيجية وتجارية ويبدأوا رسميا خطوات التصنيع العسكري المشترك. الاتفاق ده مش حاجة سورية، ده هدفه زيادة التجارة بين البلدين لحوالي 15 مليار دولار سنويا، وبدء تنسيق أمني وعسكري في ملفات ليبيا وسوريا والسودان والبحر الأحمر للسيطرة على المنطقة بالكامل وإنقاذها من النار المشتعلة فيها دلوقتي، خصوصا بعد اغتيال سيف الإسلام القذافي امبارح في قلب بيته واللي بيهدد بإدخال ليبيا لنفق مظلم من جديد.
القاهرة وأنقرة أخيراً اقتنعوا إن قوة المسلمين في اتحادهم، وبدأوا يقدموا نفسهم كتحالف عسكري وتجاري جديد يقدر يبقى رمانة الميزان في المنطقة ويعيد ليها الاستقرار بما يعود على الطرفين بمصلحة مشتركة. وعايز أقول لك إن الموضوع مش مقتصر على مصر وتركيا بس، السعودية وباكستان كمان منضمين لنفس الاتفاقيات دي. يعني احنا عملياً بنشهد دلوقتي نواة تحالف إسلامي ومحور إقليمي عسكري واقتصادي مشترك بدأ يقف كحائط سد عشان يتصدى للتوسع الإسرائيلي الصهيوني في المنطقة. وده شيء برغم إنه متأخر إلا إنه خبر سعيد ومهم جدا ومحوري في ظل الظروف المحيطة حاليا. ربنا ألف بين قلوب المسلمين جميعا ويجمعهم على قلب رجل واحد. بس كل الكلام ده بقى حاجة، والمشكلة الكبيرة اللي هتحصل في العالم خلال ساعات حاجة تانية خالص. احنا دلوقتي يا صديقي دخلنا خلاص العد التنازلي للدقائق الأخيرة قبل انتهاء معاهدة نيو ستارت. ايه المعاهدة دي بالظبط؟ دي يا سيدي معاهدة توقعت بين أمريكا وروسيا سنة 2010، وكانت هي الإطار القانوني الرسمي اللي حاطط سقف ملزم لعدد الرؤوس النووية المنشورة في العالم اللي المفروض لا يتجاوز 1550 رأس نووي لكل طرف من الاثنين. بس مع بداية فجر يوم 5 فبراير اللي هو بكرة، المعاهدة دي هتنتهي للأبد من غير بديل، وبمجرد ما تنتهي واشنطن وموسكو هيكون ليهم الحق يزودوا ترساناتهم النووية بدون أي حدود أو سقف. طيب يعني إيه؟ يعني إحنا كده يا صديقي عمليا بنرجع تاني لزمن السباق التسلح النووي المجنون اللي العالم عاشه في فترة الخمسينات والستينات أيام الحرب الباردة، اللي اقتربت فيه أمريكا وروسيا من حافة الحرب النووية أكثر من مرة. لو حطيت بقى الحدث ده بجوار التصعيدات العسكرية اللي بتحصل في منطقة الشرق الأوسط دلوقتي واللي بيحصل ما بين روسيا وأوكرانيا، وربطته مع الطموح الأمريكي للتوسع في جرينلاند والاستيلاء على منطقة القطب الشمالي، هتلاقي إننا بالفعل داخلين على وضع مش لطيف خالص. والله أعلم إيه اللي هيحصل خلال الفترة اللي جاية وهياخدنا لفين.